أما بعد فإن أوصيكم بتقوى الله والموجبات على ذكر الله ألا خير الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من أطاع الله رسوله فقد رشد ومن يعص الله رسوله فقد غوى ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم أمطر شعبب رضوانك للسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار عمر الفاروق كامل أساس الكفار عثمان ذي النورين كامل حياة الأقر علي المرتضى أسد الله الجبار رضي الله تعالى عنه وعلى سيد شعب أهل الجنة إمامين الهمامين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيد النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى